ردينا هزلة وخاوية النور، بس النعاوب روح تذكار. يا يما ما سولف على السوق، تلقونا غانة وشتم حجار، بس المصيبة بطف العزيز من صعدت على خيام النار. صار هنيال التعبر النار ما تحرق عباتي، وزينب بالقوة تمشي ركضت قبال الشمال، ونسمع الوادم تصيح حسين بليم خوالي، يا زين بليم خواتي. نركض وتركض ورانا الناس كلها، الناس كلها عيونهم تاكل قفانه، شلون حالها شلون حالها. وطلعونا وركضونا، وطلعونا وركضونا بهيمة والهمش كبرها، شتمونا وفرهدونا، وزينب ضايع خدرها، وزينب ضايع خدرها. يا ابن امي. بعد عندي سوالف بعد. من صار عاشر طلعت الروح، اسمعها بقلبك. من صار عاشر طلعت الروح، ودارت علينا الناس كترين، الدنيا كلها تريدنا نموت، ظلينا ما ادري شلون عدلين. شو تقول؟ بين العطش والنار والخيل ماتت يا يما ربع الحسين، واحد على الثاني طاح وما بقى الحسين ناصر. الخيل من قد ما تمرهم واحد على الثاني عابر، رادوا يقومون موت ضلوع متكسرة ومناحر، الضلوع متكسرة ومناحر، اجساد تشترح التراب بلا ملابس، لا ملابس. اسمع اسمع، الضلوع جون شقد لقوها بصدر عابس، صدر عابس، وكلها موته، وكلها موته، وحتى اخوته، وما بقى الحسين غالي، تاه دربه وناس غربه، هذا ما كان على بالي، وكلها موته وحتى اخوته، ما بقى الحسين غالي، تاه دربه ناس غربه، هذا ما كان على بالي. ابن امي. اسمع يما التحبيهن بالحسين، شنو؟ آخ يما يا يما، من صار عاشر طلعت الروح، دارت علينا الناس كترين. ليش الدنيا كلها تريدنا نموت، ظلينا ما ادري شلون عدلين، بين العطش والنار والخيل ماتت يا يما ربع الحسين، واحد على الثاني طاح وما بقى الحسين ناصر. الخيل من قد ما تمرهم واحد على الثاني عابر. رادوا يقومون موت ضلوع متكسرة ومناحر، اجساد تشتر حتى تراب بلا ملابس لا ملابس. الضلوع جون قد لقوها بصدر عابس صدر عابس، وكلها موتة وحتى خوته، وكلها موتة وحتى خوته، ما بقى حسين غالي تاه دربه وناس غربة، هذا ما كان على بالي. يا ابن امي. شو تقول بعد مولاتي؟ يما تحبهن بالحسين شنو يبسن عطش بهداي بهداي، قوة يقنع روحه ويعيش ضايع حلال وليدك هواي، ظل عايش الخاطر العباس وعباس تالي يموت على الماي، راح مثل الضاع منه وليد وحزامه وتجوته، تايح اجدامه تايح اجدامه ويثقب مو وقت عباس موته. هاي اول مرة اشوف حسين تايه بين اخوته، وهاي اول مرة اشوف حسين تايه بين اخوته، يدور العباس قاض شوية جسمه شوية جسمه، وقام يركض على الحوافر راد لما راد لما، يقول لاخوي يقول لاخويا ليش خويا حسين ما ينعاف وحده، طاح دمعه ولزم ضلعه يعود بلك الله ويقعده، يقول لاخويا ليش خويا حسين ما ينعاف وحده، طاح دمعه ولزم ضلعه عود بلكي الله ويقعده. يا ابن امي. بعد شو السولف مولاتي؟ يما وعطش عبد الله للماي وحسين راح يشرب قطره، يما وعطش عبد الله للماي وحسين راح يشرب قطره، رد واطول من وليده الاسهام شابق وليده على صدره، وصاح زينب عيني الحسين ابني قطعه وتو نحره، شلته بيده وقوه جلب نحره، يا عباس شفته وانا محتاره ويا روح وقوه عن روح شبكته، خاف اجر السهم بيده وتنقطع بيد ركبته. تنقطع بيد رقبته، كان عود الماي حمه وما شربه وما شربه، بس نحرت لامه وانا قربه وانا قربه. شو تقول له امه؟ تقول له يا ابني يا مدلل، تقول له يا ابني يا مدلل ليش كاروكك هجرته، اقعد اقعد ليش ميت. ليش يا عبد الله سكتت؟ تقول له يا ابني يا مدلل، ليش كاروكك تركته؟ اقعد اقعد، ليش ميت؟ ليش يا عبد الله سكته؟ آه يا وليدي آه. آه يا وليدي، بس المصيبة بموت الحسين. آخر بيت تروح. بس المصيبة بموت الحسين، كل حيرة تشمرني على حيرة. اسمع يا يمه، شفت الناس فوقها عمرك علي من دون غيره. شو تقول؟ بس المصيبة اللمة ويطيح ويطيح حتى من الحصيرة. بس المصيبة لما ويطيح ويطيح حتى من الحصيرة. الخيل وصلت للمخيم جايبة من حسين صدره، صاير بقد حضني يما كان قد الدنيا كبره. الضلوع صدره من الحوافور طبقت على ضلوع ظهره. مات يمه وسايني، مات يمه وسال فينا حتى هدمه، حتى هدمه، وما ملحقات ونشبقه ولا نشمه ولا نشم. اسمع يمه قلبي مولاة زينب تقول يمه قلبي راح يوقف، هذا حد من السواليف. عز محمد والهاشم طبن بسوق ومضايف. يمه قلبي راح يوقف، هذا حد من السواليف. عز محمد ايوان هاشم طبن بسوق ومضايف. اخ يا ابن امي.